ملف مهاجم الاهلي واكتر حاجه الناس كلها بتسال عليها مين هو هيكون مهاجم الاهلي. تعرضنا لهبت كتير، وده يقول لك الحق ده الاهلي جايب ابو بكر، الحق ده الاهلي جايب مع مهاجم عالمي، ده الاهلي جايب مهاجم لعب في اوروبا. احنا مش فالحين غير في الكلام، اللي ما بيعرفش يقول عكس. مش لازم تطلع تهبد على الناس، مش لازم تقول لهم ده الاهلي جايب ليفاندوسكي من برشلونه، مش لازم تقول لهم ده الزمالك جايب نيمار. اطلع قول للناس الحقيقه، عارف اتكلم، مش عارف حط في بقك بنطلون ميلتون واقعد ساكت. مش لازم تهبد. الناس كلها يا جماعه اتعرضت لكميه هبد، ده الاهلي جايب مش عارفه مين، ده الزمالك جايب مين. فعلا اللي ما يعرفش يقول عكس. رسميا مهاجم الاهلي الجديد خلاص، نادي تشومبونج هونداي بيعلن عن تعاقد الاهلي مع لاعبه البرازيلي جوستافو سوسا. مهاجم الاهلي الجديد ده لسه خبر اصلا نازل من لحظات في تشومبونج هونداي، ده اللي معلن ان الاهلي اتعاقد مع لاعبه المهاجم البرازيلي. اللاعب جاي مصر في خلال 48 ساعه، اللي هو هيكون موجود بحد اقصى يوم الثلاث لعمل كشف طبي. الاهلي يعلن عن الصفقه امتى؟ يوم الاربع، يوم الخميس بعد ما يخلصوا من احمد القندوسي عشان يفضوا مكان احمد القندوسي. كمان رايح سيراميكا كليوباترا، خلاص في رجل اعمال مصري اتكفل بقيمه $100,000 راتب احمد القندوسي. احمد القندوسي كان زعلان وقال لهم لا انا عايز فلوسي كامله يقعد. الراجل كان غضبان طبعا، لسه الاهلي جايبه من شهرين، فقالوا له يلا شوف انت رايح فين، دنيتك ما مش معانا هنا. لان طبعا نص ملعب الاهلي بقى فيه امام عاشور ومروان عطيه واليو ديانج، وانا مش شايف ان احمد القندوسي يعني اعلى من احمد نبيل كوكا. فالاهلي خد قرار صحيح انه يفضي مكان اجنبي للمهاجم. مش لازم يا جماعه الناس تطلع تضحك وتشتغل على الناس، انت عارف اطلع اتكلم. خلينا نتكلم على المهاجم بقى بشكل عموما. اوعى تاخد من الفيديوهات، انت بيجيلك فيديوهات كلها مفبركه يا عم، بيجيلك فيديوهات اصليه اللعيبه بتلاقيها مكسره الدنيا حرفيا، بتقول ان انت فريقك متعاقد مع جلاديتور، متعاقد مع كريستيانو رونالدو. اللعيبه تيجي تنزل الملعب تلاقيها مش ده اللي كان في الفيديو يا جماعه. انتوا باعتين لي واحد قريبه ولا ايه؟ يعني سامسون ده في الفيديو اللي الزمالك جابه اقسم بالله كان بيوقع العارضه من شوطه. جه الزمالك اصلا ما بيعرفش يمشي، سامسون مش ما بيعرفش يجري، ما بيعرفش يمشي. الاهلي برضو راح جاب جونيور البرازيلي ده ايام ماتش المصري، الراجل اللي قعد سنه في الاهلي جاب جون. جونيور ده برضو كان جاي مصر هنا، لاعب رفيع، قعد اسبوعين بالظبط بقى قد الثلاجه الكريازي. فاوعى تاخد من الفيديوهات الكلام كله اللي طالع دلوقتي من بعض الناس. طب الاهلي اتعاقد مع مهاجم، فين يا عم المهاجم؟ كان كل كلامهم لاداره الاهلي فين مهاجم الاهلي؟ فين مهاجم الاهلي؟ ده انتوا اداره فاشله. طيب جاي الاهلي تتعاقد مع مهاجم، طب الناس هتسكت؟ لا، هي الناس مشكلتها في مصر مشكلتنا اللسان، ما بنعرفش نسكت. طلع كلام كتير ان مش كولر اللي عايز سوسة، وان كولر ازاي بينزل بمعدل الاعمار ومتعاقد ازاي مع لاعب عنده 30 سنه، ده كولر مش عايز سوسة وهيبقى فيه مشكله كبيره الايام الجايه. اذا كان كولر لسه مجدد من ايام هو الجهاز الفني بتاعه كلهم، والاهلي اعلن عن مرتبات الجهاز الفني، ياسين المكاري بياخد $15,000 وده محلل اداء، كل الكلام ده اتعلن عنه وشفناه وسمعناه، الا ان الناس ما بتسكتش. طيب هتتسأل عن مهاجم الاهلي الجديد حلو ولا وحش؟ اوعى تجاوب الله اعلم والله اعلم. اوعى تطلع تهبط. انت شايف الفيديو قدامك، جلاديتور بييجوا يلعبوا في الاهلي والزمالك يا جماعه الخير بيقلبوا بطه بلدي. اللي عاجبني في جوستافو سوسا انه ما شاء الله لو دخل في الجدار بجسمه ممكن يفلقوا اتنين، يشقوا اتنين. هو ده اللي عاجبني فيه، ان الهيكل بتاعه الشاسيه من بره الحموله ممكن يرفع طن اسمنت يمشي بيه. انما هل جسمه هيوافق مع لعبه وهيكون ده اللي جماهير الاهلي مستنياه والصفقه اللي هتقلب الدنيا في خط هجوم الاهلي، ولا الموضوع هيروح على فين؟ انا كواحد بتفرج على كوره وبالتعليم اللي اتعلمته من الكوره والخوازيق اللي شفتها اللي بلبسها من الفيديوهات بتاعه اللعيبه، قلت لك بيبقوا مكسرين الدنيا، بيجوا مصر هنا ما تفهمش بقى رجلهم بتتربط في الارض، ما بيعرفوش يجروا، الله اعلم ايه اللي بيحصل لهم. انما كمهاجم وشكل وستايل مهاجم الاهلي قلت لك ما شاء الله
حلوف لو اديته عربيه هيجرها، انما كلاعبه هيوافق جسمه، وده اللي هيحقق مطالب جماهير الاهلي وان الاهلي يبقى عندهم مهاجم. الله اعلم. الاهلي مره راح يا جماعه جاب واحد قد كده اهو، عليا النعمه ما حد يعرفه خالص، كولوبالي اللي هرب وراح النجم الساحلي اهو. ده لو كان قاعد في مصر ممكن كان عدى نادي المليون، كان جاب له مليون جون اقسم بالله. كان بيرقع بالكره بدماغه كانه شايط حته طوبه بدماغه اهو. ده اقسم بالله اقوى مهاجم شفته دخل مصر اخر 10 سنين. بس مشكلته كلها ان هو مخه على قده وهرب من الاهلي وخلع. انا بقول لك لو كان قعد في مصر كان هيكسر ارقام، كان هيعدي الشاذلي وهيعدي عبد الفتاح مرزوق وهيعدي كل الناس بتاعت الكوره وبتاعت الايس كريم. ده اقوى مهاجم من وجهه نظري دخل مصر خلال 10 سنين اللي فاتوا، هو كوليبالي. ولا بقى كان حد يعرفه، ولا كان ليه فيديوهات، ولا كان ليه الكلام ده كله. لو الحلقه عجبتكم انزلوا اعملوا لايك واعملوا سبسكرايب، استنوني في فيديوهات جايه كتير.